بدي فحمه والعه للارجيله، هاي شو بعملها يعني؟ بحطها بالارض وبلعب على X وبمطني؟ شو بدي فيها؟ خلص يا خيي جود بهالفحمات، خلص تسهل يا عمي، ما بدنا منك شيء. روح خيي روح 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 لك روح من خلقتها، نشف لي ريقه. خلص خلص خليك على هالارجيله. لك ما بقي جدة القهوة، عبالك شيء هيك بيرة؟ ما بدي بيرة، شو بدك انت؟ بيرة. اطلبي خلص بدك اياه. Mexican. ولو يلا. عيط. تعا. رجع اجى هيدا. ما في غيره بهالمحل هذا. معلم لما بيجوا لعند زبوناتي بيبرموا بيطلعوا فيهم، ما بيعطوهم قفا ظهرهم. فيك تركز معي شوي؟ ايه هيك احصرها احصرها وركز معي. فيك تجيب لي واحد Mexican please؟ ايه ايه خي خي نحن دارت له الخميس الجاي، مش عم نعرف شو اسمك محل على الخميس؟ خي خميس. شو هذا؟ Mexican. كرامبو؟ شو؟ قالت لك واحد مكسيكي عم تجيب لها هذا؟ كرامبو. بيرة مكسيكي، بيرة! واحد بيرة مكسيكي. روح! كثير هالقد، كثير. No way man. تعال غير لي هالراس بقى. خلص روق انت كمان. لك حيطلع. يي لك شو عم تساوي؟ شو عم تعمل؟ انت كبس ولا قلاووز؟ لك شو هو اللي كبس ولا قلاووز؟ شو هو؟ راسك. لك عم تغير لي راسي؟ انت قلت لي غير راس. راس الارجيلي غير، راس الارجيلي غير، ما راسي، معقولة انت راسك هالقد؟ لك ايدك عني، ايدك عني، روح بقى، العمى رح يجيب لي الجلطة. يا بلا ذوق وبتبزق كمان. لا العمى بقلبك عمى. عباس بدي لزقه على الحيط تلزيق. عباس انا بفرجيك.